السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا احبابي، عاملين ايه؟ النهاردة هنعمل اسورة. هنقول الماتيريال على طول. سلك نحاس نص ملي اللي هو الربط الصغير ده، والسلك اللي هو الكبير هناخد منه متر هيبقى ملي. ونسيب بقى نقيس احنا كده، نسيب 10 سنتي ونبدأ نلف السلك على اللي هو النص ملي على السلك اللي هو ملي. نلف لفة عادي كده خالص. ما فيهاش اي حاجة. هنقطع بس سلكة، هنقطع طول معين، الطول اللي يسمح لنا ان احنا نلفه، وهيفضل منه حتة كمان ندكك بيه اللولي اللي احنا هنعمل اللي هو الكريستال اللي احنا هندككه في الاسوره. فاحنا الاول بنلف لفتين كده، وبعد كده نشيل السن اللي هو بدأنا بيه، نقصه ونثبته قوي على النحاسه، بحيث ان هو ما يشوكش اللي هيلبس الاسوره بالطريقه اللي انتوا شايفينها دي حضراتكم. انا ثبتها بالبنسه المعوجه او البنسه المبططه علشان ما يبقاش فيه سن يشوك حد. بعد كده هبدأ الف السلك بالطريقه اللي انتوا شايفينها ديت على السلكه كلها. هبدأ الف على طول بالطريقه دي، وكل شويه بقوم مجمعه الحبه اللي انا لفيتهم وبثبتهم او بالبنسه المبططه او البنسه المعوجه. المهم ما يكونش بنسه لها سن علشان ما تجرح لناش النحاس. انا هلف وهرجع لكم تاني. ورجعت لكم تاني يا حبايب قلبي، وخلصت لفز السلك الربط او السلك اللي هو نص ملي على السلكه كلها. هبدأ بقى اجيب البنسه اللي هي المبرومه، وهبدأ اشكل النحاس اللي انا لفيته بالطريقه دي. اخد حوالي 2 سنتي او سنتي ونص، وابدأ الفهم بالطريقه دي زي ما انتوا شايفين كده حضراتكم اهو. من غير ما اقيس ولا حاجه، هو كده بالنظر يعني. هبدأ اعملها اخلصها خالص واجمعهم كده جنب بعض بالطريقه ديت، علشان بس يدولنا شكل الاسوره اللي هي المعوجه ديت. وبعد كده بقى بالسلكه اللي انا ما قصيتهاش، اللي انا كنت بلف بيها، انا ما قصيتهاش، انا سبتها في النحاسه. هبدأ ان انا بعد ما هظبط الاسوره او قستها على ايدي عشان اعرف بس الطول. بعد كده هبدأ ادكك الكريستال في الاسوره. معلش انا بسجل لكم الصوت كده، لان انا وانا بشتغل الاسوره نفسها الصوت كان فيه دوشه كتير، فطبعا لغيته وعملت لكم صوت كده عشان يبقى الصوت انقى طبعا، ويبقى تسمعوه. انا حطيت الكريستال كده عشان اشوف بس المنظر هيبقى شكله ايه. وبعد كده عملت انا جايبه كريستال ابيض وكريستال ازرق. هبدأ احط واحده فوق وواحده تحت، انا تانية طبعا النحاس. في بداية التانية الأولى من تحت، ونهاية التانية من فوق. يعني أنا اتنيت كده وكده بالطريقة دي. هعمل بقى دكك بقى كريستالة من تحت وكريستالة من فوق، بحيث ان يبقى صف جنب بعضه ازرق وصف جنب بعضه كريستال اللي هو الشفاف. انا بدكك الكريستالة في السلك، واقوم لفه السلك تاني على النحاس اللي انا عاوجاه، وارجع اثبت بالبنس بالطريقه دي. شايفين انا بلف السلك اهوت، بلف السلك عليها اهوت عشان اطلع لكم بس الشكل يبقى متناسق كده مع بعضه. وبحاول السلك اللي انا بلفه ابرقه، يعني الفه جامد قوي، بحيث ان هو يبان في السلك الملفوف اصلا ان هو منه فيه. يعني ما يبقاش حاجه كده بارزه، ما يبقاش حاجه كده شكلها مش مقبول. هعمل واحده كده وواحده كده. طبعا ما اقولكوش ان النحاس دلوقتي بقى رائج، لان الذهب طبعا غلى جدا جدا، والذهب الصيني كمان
لو انت اشتريتي دهب صيني ومع شويه رشه برفان او تحطي كريم او اي حاجه، فشكله بيغير وبيصدي. لكن النحاس معانا ثابت لونه، النحاس الاصفر الطبيعي ده اللي شكل الدهب ثابت لونه، ما بيتغيرش ولا بيتأثر. ونتغير شوية أو طول شوية من عوامل الجو، فاحنا بشوية ليمون كده، نعصر شوية ليمون في طبق كده على شوية مية، ونغسله كده كويس فيه، وبعد كده بيلمع تاني وبيرجع زي الأول بالظبط. أو نجيب شوية ليمون ونعصرهم في طبق ونغسل كل النحاس بتاعنا فيه، وبعد كده نقوم جاي شايلينه من ميه الليمون، ونقوم حاطينه في ميه تاني، ميه عاديه خالص، نشطف بقى. انا هفضل اعمل بقى كده للاخر لغايه ما الاسوره تخلص واكملها زي ما انتوا شايفين بالطريقه دي. بصوا جمالها اهي. هي كمان في الحقيقه احلى واجمل، ده تصوير والله ظالمها. اهو هاتني بقى ايه، هحاول اعمل اتني السلك علشان اعمل الفتحه بتاعه المفتاح اللي انا هعمله علشان اقفل بيه الاسوره. فانا بقوم تانية سلك كده من قبل بعد ما اخلص يعني بعد الاسوره ب2 سنتي، وبقوم لفه بقيه السلك على المكان اللي انا سبته، بحيث يبقى شكلها يعني حلو كده زي الدهب بالظبط. بالطريقه دي انا بمسكها ببنسه وبلف السلك اللي هو اللي انا سبته، على اساس لا يشوك حد ويدي منظر جمالي كمان. وده بقى ايه اللي اول فتحه اللي هي انا هعلق منها المفتاح بتاع الاسوره، اثبت عليها قوي بالبنسه، علشان اولا الم اللفات اللي انا عملتها، وثانيا اللي هي الحته اللي بتشوك دي تدخل فيها يعني. اجي بقى على الناحيه التانية واقوم جايه من النص بالظبط وتانياها ومقفلاها قوي قوي بالبنسه، لان دي اللي هتبقى المفتاح اللي هقفل بيه. وهقوم جايه برضو قبل نهايتها كده، يعني اسيب مثلا حوالي 3 سنتي او 4 سنتي، واقوم لفه زي ما انا سبت كده اهو، سبت حوالي 3 سنتي ومسكتها بالبنسه ولفيت الحته اللي فضلت على الطرف، حته كده من الطرف سبتها، بحيث برضو تدي منظر جمالي، وفي نفس الوقت احاول اقص السلكه. يعني هي كلها كده، كل الاسوره هم سلكتين من الطرفين، قصيتهم ولفتهم وثبتهم بالبنسه وخلاص على كده اهي. باجي بقى بالبنسه واروح تانية الحته اللي انا عملتها، اللي انا تنيتها على بعضها، واقوم جايه من الطرف كده من تحت واقوم مرجعاها لورا. بصوا اهي. اتك بقى على الدوائر اللي انا لفتها، اولا اثبتها، ثانيا الطرف اللي هو بيشك ده بيكون دخل في قلب الدواير فما بيأثرش خالص. بصوا اهو، اعملها بقى على كوبايه او على ازازه واقفلها. بس انا جيت لقيت الحاجات كده واسعه، لقيت الدواير اللي انا تنيتها لقيتها واسعه وموسعه الاسوره. فهعمل ايه؟ باجي اقوم مضيقاها شويه، وفي نفس الوقت اضيق شويه الاسوره، وفي نفس الوقت بتدي منظر جمالي اكتر. بصوا اهي، عملتها كده وقستها تاني قدامكم، بصوا جمالها.